قصة غريبة جدا، قصة أصغر جاسوس في العالم. والجاسوس ده كان اسمه صالح عطية، وكان مصري الجنسية وبيعيش في شبه جزيرة سيناء. كان بيعيش مع والده ووالدته في الكهف واخواته، وكان بيرعى الأغنام وبيرعى الدجاج، وبياخد البيض يبيعه للناس في الشارع وفي البيوت. وبعد نكسة 1968 وانتصار اليهود على المصريين طبعا، كانوا اليهود بيحتفلوا بانتصارهم على الجيش المصري. ففكر الجيش المصري وفكرت المخابرات المصرية ازاي ان هي تكسب الحرب بعد كده، وازاي ان هي ترجع سينا مرة تانية للحدود المصرية. وفكروا كتير جدا. وفي يوم من الأيام كان في ضابط مصري اسمه الضابط كيلاني، وكان الضابط كيلاني كان بيعمل استطلاع في أرض سيناء، وكان بيتمشى وبيفكر إزاي إن هو يعرف يجمع معلومات عن العدو الصهيوني، وده إزاي ومين اللي هيجنده إن هو يجمع المعلومات، ومين اللي هيقدر إن هو يدخل المواقع الإسرائيلية والمحصنة تحصين شديد جدا، ويقدر يجمع المعلومات من هناك. وفي نفس الوقت ازاي يحموا الشخص ده، ويكون في درجة امان عالية للجاسوس اللي هو هيجمع المعلومات من المواقع ديت. واثناء ذلك طبعا عطش جدا فلقى بير، وكان البير ده جنب الكهف ده بتاع الشيخ عطية، وشرب من البير ده هو. وطبعا كلنا نعرف من عادة البدو ومن عادة العرب الكرم الشديد. فالشيخ عطية شاف الشخص ده بيشرب من البير، فذهب إليه وقال له أنت بتعمل إيه؟ فقال له أنا تاجر ومش من هنا خالص، وفي قافلة. ما قالوش إن أنا ضابط في المخابرات المصرية، لا، قال له أنا تاجر وفي قافلة تجارية جاية لي بكرة، وأنا محتار أبات فين، محتار أعمل إيه. فطبعا قال له اهلا وسهلا بيك، وخدوا للكوخ اللي انتوا شايفينه قدامكم دوت، واستضافوا عنده واكلوا وشربوا. وقعد الضابط يتكلم مع الشيخ عطية، وفكر الضابط ان هو يجند الشيخ عطية. وفي اثناء ذلك ظهر الطفل صالح وهو راجع بالأغنام بتاعته من الصحراء بعد ما قام الرعاية بيهم ووكلهم من الصحراء. رجع بيهم للكهف وشافوا الضابط وقعد يتكلم معاه. لقى عنده حس وطني عالي جدا، ولقى الولد ذكي جدا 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 اللي هو صالح عطية. وفكر الضابط، جات له فكرة في دماغه، طب أنا ليه ما جندش الولد بدل ما جند أبوه؟ أقوم بتجنيد الطفل صالح، وهو طفل ذكي، وهتكون أول فكرة تطرأ لرجل مخابرات. والفكرة غريبة طبعا إن أنت تجند طفل صغير يبقى جاسوس. دي فكرة ما تخطرش على بال حد في الوقت ده هو. وفعلا الضابط شاف الطفل صالح عطية وهو بيلم البيض بتاع الفراخ اللي هو مربيها وبيرعى الأغنام، وذهب إليه وهو كان الطفل لوحده، وقعد يتكلم معاه ويناقشه. وفعلا استطاع ان هو يقنع الطفل ان هو يجمع له معلومات من اليهود. وكان الطفل متحمس جدا للموضوع ده هو. وطبعا تاني يوم اتمشى مع الطفل وقعد يتكلم معاه تاني، وقعد يقول له ازاي ان هو يحافظ على نفسه، وان هو هيقول له شوية تعليمات يمشي عليها عشان يحافظ على امانه، وان هو يبقى في امان، ما يبقاش فيه خطر، خاصة وان هو طفل مش حدش هيشك فيه ان هو جاسوس ابدا. والظابط سلم على الشيخ عطية وطلع اتمشى، كان بيوصله الطفل، واتكلم مع الطفل وقال له التعليمات مرة تانية وحذره عشان يحافظ على أمانه. وقال له إن هو هيتقابل معاه. نتقابل فين؟ فالولد قال له في صخرة هنا، احنا نتقابل عندها إن شاء الله. وفعلا اتفقوا إن بكرة يتقابلوا في نفس المكان وفي نفس الوقت
زي دلوقتي وعند الصخرة. وفعلا ذهب الضابط عند الصخرة وانتظر الطفل الذكي صالح. ولما اتأخر الطفل وما جاش عند الصخرة، طبعا الضابط أخذت الأفكار في دماغه تلف وتدور، وقعد يقول يا ترى الولا رجع في كلامه ولا لأ، وما هوش جاي ولا لأ، خاف ولا لأ، مش هيقدر يقوم بالمهمة. وأفكار كتيرة أخذت تراود الضابط كيلاني. وفجأة ظهر من بعيد جسم نحيف، وهو كان الطفل صالح عطية. وطبعا اتأسف جدا للضابط كيلاني وقدم عذر ان هو طبعا اختار الوقت المناسب، مبقاش فيه ناس كتير ماشيين في الشوارع علشان امانه الشخصي. وفرح بيه جدا الضابط كيلاني ان الولد بيفكر بالطريقة ديت، وان هو بيفكر ازاي يأمن نفسه. ده معناه ان هو على مستوى ذكاء عالي. وفعلا وبس طبعا كان محتار الضابط كيلاني ازاي الطفل ده هيدخل المواقع الإسرائيلية دي وبأي حجة. وفجأة لقى في ايد الطفل مشنة فيها سلة، يعني فيها بيض رايح الطفل يبيعه. وطبعا صرخ الضابط وقال لقيتها الفكرة، لقيتها اللي انت هتدخل بيها المواقع، طبعا المواقع الإسرائيلية. وطبعا الطفل كان مستغرب ومش فاهم حاجة، وقال له البيت هو الحل، الفراخ هي الحل. وطبعا الطفل ما كانش فاهم حاجة. الضابط كان يقصد ان البيت هيبقى السبب ان هو يدخل يبيعه في المواقع. الضابط كيلاني قال للطفل صالح عطية خلاص انا لقيت الفكرة البيت اللي في ايدك ده، كل يوم تروح لموقع شكل من المواقع الإسرائيلية تبيع لهم بيض، وحاول ان انت تتودد ليهم وان انت تصاحب العساكر هناك عشان تقدر ان انت تدخل بطريقة امنة وما يشكوش فيك ابدا. وهم عمرهم ما هيشكوا فيك علشان انت طفل وانت بائع، انت مجرد بائع، لكن طريقتك بقى هي اللي تخليهم يحبوك ويأمنوا ليك. وفعلا بدأ الطفل صالح عطية يذهب للمواقع الإسرائيلية بحجة بيع البيض، وكان بيبيع الثلاث بيضات بعلبة لحوم محفوظة. وكان الطفل صالح عطية ده كان ذكي جدا، فكان بيتودد للجنود وكان بيهزر معاهم وبيلعب معاهم. وكان في ضابط يمني كان معجب جدا بالطفل ده، ضابط يمني يهودي في إحدى المواقع اليهودية، وكان مصاحب الطفل. والطفل كان بيتودد للجنود ويهزر معاهم ويضحك معاهم ويلعب معاهم، وخلاص هم أخدوا عليه. ولما بيشوفوه بيفرحوا جدا لأن هو هيبيع لهم بيض، وهم بيحبوا البيض جدا. وبعدين غاب الطفل يتنقل من موقع لموقع لغاية ما تعرف في المواقع كلها. طبعا كانوا الجنود الإسرائيليين طبعا بيرزلوا على الولد، وكانوا بيضايقوه كتير جدا جدا، وكانوا بيضربوه وبيسحلوه. لكن كان في بعض اليهود يعني بيحاولوا ان هم يدافعوا عنه لانهم اصدقائه. وبرضه كان الضابط الكيلاني كان ضابط المخابرات المصرية كان بيخفف عنه، قول له معلش انت في مهمة وطنية وانت ناجح، وهم عمرهم ما شكوا فيك. هم يضايقوه يضربوه لكن عمرهم ما شكوا فيه، عمر اليهود ما شكت في الطفل ده. وفعلا بدأ الطفل بعد شهر من تجنيده خلاص هم خدوا عليه وعرفوه، وبقى يدخل المواقع دي بسهولة ومبقوش يشكوا فيه. وبعدين بعد كده بدأ الطفل يجمع المعلومات ويديها للضابط كيلاني. وبعد 4 شهور بدأت بقى جاب لهم أهم المعلومات عن المواقع. اللي ما يعرفوش الناس ان الطفل صالح كيلان صالح عطية كان ليه دور مهم جدا في انتصار حرب 73 وانتصار الجيش المصري على الإسرائيليين. وكان دوره مهم جدا لأنه في خلال 4 شهور من تجنيده بدأ يجيب لهم معلومات مهمة عن الأماكن الاستراتيجية اللي موجودة في التحصينات والمواقع الإسرائيلية، زي قواعد الصواريخ الإسرائيلية
مكانها فين وقد ايه، وزي نوع الاسلحه. وكان طبعا الضابط كيلاني معلمه نوع الاسلحه ايه، عشان يجي يقول له مثلا انا شفت اسلحه كذا وكذا. فبدا ينقل لهم الكلام ده، وغرف الضباط فين، وغرف القادة فين، وغرف والجنود بيناموا فين، وخزانات كان ده سبب وخزانات مهم من المية فين، أسباب ونجحنا في مولدات حرب الكهرباء 73. هو الطفل والمؤن صالح والأكل عطية. بياكلوا إيه وقبل الحرب بيجيبوا بأسبوعين منين صدرت المؤن. الأوامر كل دي العليا بنقل معلومات الطفل مهمة صالح جدا عطية جدا جدا وأسرته نفعت الجيش إلى المصري القاهرة، أثناء بما إن حرب مش هيقدروا ينقلوهم 73 لما عرفوا للقاهرة، نقلوهم إلى الأماكن القناة. وأماكن كل حاجة وأماكن الصواريخ، وكان ده سبب ومنها مهم. تسللوا إلى آه، آه، ووصلوا إلى ميت أبو الكوم. وكان في انتظارهم الرئيس الراحل أنور السادات، واستقبلهم استقبال حافل، وشكر الطفل. وطبعا الضابط كيلاني كان بيرعى الطفل ده رعاية كاملة في تعليمه. واللي ما يعرفوش الناس ان صالح عطية ده اصبح من اهم ضباط الجيش المصري، وهو الان قاعد مكان سبحان الله الضابط كيلاني على نفس مكتبه، وعلى نفس الكرسي بتاعه، ونفس منصبه، ولانه اصبح شخصية مرموقة وقدم الكتير جدا للوطن. شكرا. وكانت أهم عملية قام بيها الطفل صالح عطية كانت إن الضابط كان في حاجات اداهاله زي العملات المعدنية كده، وقال له أنت لو عرفت تدخل للحجرات بتاعة القيادة، حجرات القيادة القادة بتوع المواقع دولت، وقدرت إن أنت تحط العملات المعدنية دي تلزقها من الحتة المغناطيسية دي في أي قائم معدني حديد، زي مثلا أسقف الدواليب، زي السراير الحديد، زي أي حاجة حديد في حجرات القادة اللي بيدوا فيها الأوامر، بياخدوا فيها القرارات، تقدر تلزق فيها الحاجات دي، يبقى أنت طبعا كان الضابط خايف على الطفل جدا، لان هو قال لك هو مش هيعرف يقوم بالمهمه دي اكيد طبعا، لان دي مهمه صعبه جدا جدا، الكبير نفسه ما يقدرش يعملها، دي مواقع ومواقع جيوش ومواقع محصنه والجيش الاسرائيلي. فازاي ان انت تدخل اوضه القائد اللي بيتخذ فيها قراره وقرارات الحروب، وازاي ان انت تتجسس عليهم، فدي حاجه صعبه جدا، ويقوم بها طفل صغير كمان اصعب واصعب. فالطفل هو اللي صمم ان هو، وفرح جدا وقال له انا اعرف اعمل المهمه دي، وفعلا خد القطعه المعدنيه ديت زي اجهزه تصنت يعني، واستطاع ان هو بنجاح يدخل حجرات القاده في اهم 4 مواقع للاسرائيليين، واستطاع ان هو يزرع اجهزه التصنت، والضابط كان واقف مستنيه. طبعا الضابط قعد يفكر لما الطفل غاب يا ترى مسكوه، طب لو مسكوه بيعذبوه ازاي، طب ازاي نخلص الطفل ده من ايديهم، طيب يا ريتني ما بعته، ده اكيد هو فشل، ولان طبعا دي المهمه دي كبيره جدا. لكن الطفل ظهر من بعيد وعمل له علامه النصر، وكان فرحان جدا جدا بيه الضابط كيلاني.